النهارده الدكتور مصطفى مدبولي عمل اجتماعات بيتكلم على كورونا وان احنا شغالين بشفافيه جدا فيها وفي خط ساخن للموضوع. ولكن كورونا يعني ربنا يعافينا ويحفظنا منتشره في ايران دلوقتي وفي ايطاليا بشكل يخض. يعني خامنئي بيقول اعداؤنا فشلوا في ضرب الانتخابات بالفيروس والصحه تدعو لتجنب زياره اماكن دينيه. ارتفاع الوفيات في ايران ل5 واصابه 43. المرض القاتل يصيب رئيس بلديه في طهران والسلطات توزع الكمامات. وفي اوروبا ما عنديش كورونا ما تخافوش.